السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا وينكم أصدقائي الترجيين؟ اليوم جبت لكم أخبار جديدة وأخبار حصرية. الناس الكل أصدقائي نعملوا j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين الكل. إذا كنتم ما كنتش مشتركين معنا في القناة اشتركوا معنا أصدقائي في القناة باش نكبروا العائلة الترجية. وهكا نبداو الحلقة متاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. كما قاعدين نشوفوا مع بعضنا عندنا ثلاثة جوارات ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ربي يحفظنا من العين. عندنا الجول خويا في التشكيلة المثالية، فما اللي ربع نهائي، فما دوري أبطال أفريقيا، وعندنا الجول بن سعيد، وعندنا جلاسي، فهمت ودانو. فهمت جلاسي بصراحة واعر، فهمت بالإصابة ومن هنا ومن غادي مسكين، وزيد لما حال هو راهو مركز بونتو contre الجول، راهو ماهوش الجوار المصري اللي يجري ويعيط هكا بالشعر هذاك، راهو مش هو، راهو هو جلاسي، فهمت يعني خطأ كي طلع معاه، فهمت كي دور راسه هكا، فهمت يعني حتى بن سعيد هكا صلحها وزيد مركب بونتو الثالث، بونتو الانتصار على الأهلي في القاهرة. هاي هكا كما قاعدين نشوفوا أصدقائي، كملنا مع الموضوع هذايا، هكا شفنا مع بعضنا أصدقائي اللي دانو وجلاسي وبن سعيد في التشكيلة المثالية لربع النهائي دوري الأبطال. وهكا نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع آخر. وكما قلت لكم أصدقائي ديما عندي مواضيع مثيرة إن شاء الله ومفاجآت إن شاء الله في الحلقة متاعنا متاع اليوم. وهكا نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع آخر. أي أصدقائي الترجيين نعملوا طلع على الموضوع هذا اليوم. فما شوية أرقام ما شاء الله باش نشوفوهم على الربع نهائي دوري الأبطال إفريقيا. كما قاعدين نشوفوا مع بعضنا أصدقائي 20 فرصة مناسبة من نادي بيراميدز المصري، فمت بما أن الترجي فمت عمل شيء أكثر فريق، فمت واحد أكثر فريق صناعة للفرص سانحة للتسجيل في دوري أبطال إفريقيا هو الترجي، فمت واحد بعد يعني كما نقولوا في الربع نهائي، فمت déjà فمت يعني لعب مع الأهلي، فمت شفتوا الفرص فمت اللي عملهم فمت contre الأهلي سواء في l'aller ولا في ال retour. وشكون يجي بعده هو نادي بيراميدز اللي صحيح فمت يعني مشي على روحه contre الجيش الملكي، فهمت واحد. تو كما نقولوا فما نصف نهائي، فهمت بصراحة حار برشا، فهمت الجيش الملكي contre نهضة بركان، يعني نصف نهائي مغربي خالص، فهمت يعني ظاهرة، فهمت يعني حتى إن شاء الله ربي يسهل لنا نحن، فهمت نتعداو كما نقولوا العقبة نتاع سان داونز، فهمت وباش نطيحوا يعني في المغرب، يعني فهمت شنو النهائي ظاهر يعني finale في المغرب. يعني أصدقائي راهي مازالت اللعبة ما هي سهلة حتى تعرف، ما زلت انا فهمت عباره فهمت 4 مقابلات، فهمت aller و retour aller و retour ان شاء الله خويا. فهمت واحد déjà الصعيب، فهمت فما عقبه من العقبات الكبار تعديناهم اصدقائي، ما زالت عقبه الاهلي، قلت الاهلي ما زالت سان داونز توا باذن الله فهمت نتعداوها، فهمت واحد déjà نعرفوه المدرب نتاعها كاردوزو، فهمت نعرفوا كيفاش يتكتك كيفاش يخمم، يلزم الاداره فهمت شو اسمه والاطار الفني باراكوني وباتريس بوميل، فهمت يعرفوا كيفاش يتكتكوا. بصراحه انا ظهر لي باتريس بوميل داهيه عنده في مخه، فهمت يتلبد، فهمت كذيب، فهمت وقعد مقري برشا دروس للجوارات هاكم تلبدوا الاهلي المصري وعلى اساس فهمت في ال mi-temps الاول، فهمت واحد ولا محالة ديما نرجعوا الموضوع نقولوا ربي سترنا، فهمت واحد. وفهمت وبشير بن سعيد كان في نهار، تصوروا يعني بشير بن سعيد ما كانش في نهار وراه كانت نخرجوا بكارثه، فهمت من القاهره، فهمت اي هكاك اللي حب ربي، فهمت وعد وربي حبنا ان شاء الله وعيدنا العيد عيدين، فهمت عيدنا على الاهلي المصري. وهكا كملنا مع الموضوع. كما قاعدين نشوفوا اصدقائي الترجي الرياضي التونسي الاكثر صناعه للفرص السانحه للتسجيل في دوري ابطال افريقيا، فهمت في الربع نهائي بالطبع. به هكا نمشيو كالعاده، كملنا مع الموضوع هذا، نمشيو كالعاده نشوفوا موضوع اخر. أي أصدقائي الترجيين باش نعملوا طلع على الموضوع هذا. قلت لكم اليوم الحلقة نتاع اليوم فيها برشا أرقام وبرشا حسابات، فهمت كما قاعدين نشوفوا مع بعضنا، فهمت هذوما الأربع مدربين فهمت تاع النصف النهائي، 3 منهم فهمت دربوا الترجي كما تعرفوا، باتريس بوميل يدرب في الترجي حاليا، كاردوزو درب الترجي، ومعين شعباني يدرب الترجي، والكساندرو سانتوس هذاك فهمت يعني كما نقولوا مر بالبطولة التونسية، كان يدرب في النادي الصفاقسي، فهمت يعني 4 مدربين فهمت مروا على البطولة التونسية ما شاء الله، فهمت يعني باش يوريك حنكة كما نقولوا الإطارات الإدارية، فهمت في تونس يعرفوا كيفاش يصطادوا المدربين، فهمت واحد déjà فهمت نعرفوهم نحن المدربين هذوما. وان شاء الله خويا النصر كالعاده للترجي ان شاء الله في ال finale، فهمت نروحوا نعملوا النجمه الخامسه ان شاء الله السنه. وهكا كملنا مع الموضوع هذايا، نمشيو كالعاده نشوفوا موضوع اخر. أي أصدقائي، كالعادة مازلنا مع الأرقام، باش نعملوا طلة على لفتة فنية فيسع فيسع vite fait، فهمت؟ خاطر مدرب تونسي ويلزمنا نعملوا عليه طلة. شكري الخطوي قال لك يقود أولمبيك أسفي للتأهل إلى نصف نهائي كأس الكونفدرالية الأفريقية ويقصي الوداد البيضاوي، فهمت؟ يعني أقصى الوداد، فهمت؟ وتعدى، فهمت؟ وتأهل نصف نهائي كأس الكونفدرالية الأفريقية. يعطيه الصحة سي شكري الخطوي، وإن شاء الله كما نقولوا من حسن إلى أحسن، فهمت؟ وإن شاء الله تواصل الانتصارات معاه ويحقق لقب، فهمت؟ واحد باش يضمنوا نهار آخر واحد. déjà هو صرح مرة حب يدرب الترجي، فهمت؟ وهو برشا جماهير ضحكوا عليه، فهمت؟ بصراحة أنا ما نحبش نحقروا كما نقولوا الكفاءات التونسية، وهذاك هي كما نقولوا شنو هي الكفاءات نتاعنا، شنو هي تنجم تعمل لبرا. وهكا كملنا مع الموضوع هذا نتاع شكري الخطوي، نمشيو كالعادة موضوع آخر. هيا أصدقائي، باش نعملوا طلة على برجولية المدافع ال king متاعنا، فهمت؟ حمزة جلاسي، فهمت؟ اسمه شنو قال أصدقائي، عمل تصريح بصراحة عجبني برشا ولهذا حطيته في الفيديو. قالك حسيت برشا وجاع في ركبتي، لكن الوجاع حكاية فارغة قدام فرحة الانتصار متاع الجماهير الترجية، فهمت؟ بسم الله ما شاء الله عليك يا صاحبي، فهمت؟ عملت خويا اللي عليك، كفيت ووفيت خويا، ووريت اللي انت في مستوى الترجي صاحبي، ونحن خويا ان شاء الله، فهمت؟ ديما نضربوا معاك خويا حمزة جلاسي، فهمت؟ ونحاول ديما نعملوا لك فقرة في فيديوهاتنا، خاطر بصراحة طلعت مناظر خويا بالضربة، فهمت؟ قالك عنده ضربة، فهمت؟ في الأوتار نتاع الركبة، فهمت؟ وعنده كدمة زادة، فهمت؟ en plus وهبط، فهمت؟ يعطيهم الصحة، فهمت؟ الاطار الطبي، فهمت؟ بتاع الترجي، فهمت؟ بصراحة كيفاش حضروه، فهمت؟ وجهزوه، فهمت؟ وهو كما نقولوا عفس على قلبه، فهمت؟ وهبط يلعب، فهمت؟ وقدم الاضافة بصراحة، فهمت؟ هكا اصدقائي كملنا مع سي حمزة جلاسي، نمشيو كالعادة الموضوع اخر، وكالعادة قعدوا معنا اصدقائي، مازالت عندنا المفاجآت ان شاء الله في الحلقة، ونمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. أيا أصدقائي الترجيين، باش نجيو للتصريح هذا زاد عملو باتريس بوميل، قالك تصديات بشير بطولية، الجلاسي محارب، وكي نشوف البنك يتهز بكله في الأهداف هذا اللي نحب نشوفه في فريقي. هذاك هو خويا، ونحن زاد مازلت ما ريت شيء من جمهورنا، فهمت؟ bon انت شفت شوية من جمهورنا، ما كريتهم عاد المهبل، عاد جماهير الترجي، فهمت؟ يعرفونا، فهمت؟ مهبله، فهمت؟ حتى ما فهمت يعرفوها ال partie ويكلو، فهمت؟ ويقعدوا قاعدين لبرا من ال terrain وتسمع كان التشجيع من برا، قسما بالله وقت نتفرجوا في ال partie هذول الجماهير كلها، فهمتوا؟ الناس اللي تفرج في التلفزيون سمعوهم، فهمت؟ كيفاش وقت الترجي تماركي، فهمت؟ قاعدين مساكن لبرا، فهمت؟ شوفوا يعني العباد قداش تتعب قداش تقاسي، فهمت؟ في خاطر الترجي، وهذاك هو شنو نحبوا نشوفوه منكم يا الاطار الفني، تحسوا، فهمت؟ بالجماهير هذيا، فهمت؟ كيفاش يعني تعطي من قلبها ومن دمها، وفهمت؟ ومن جيوبها، فهمت؟ وواعد باش خويا كيما نقولوا توصل رسالة الترجي، فهمت؟ افريقيا وعربيا وفي كل البطولات ان شاء الله، حتى العالمية ان شاء الله، فهمت؟ واحد وما تنساوش اصدقائي، فهمت؟ راهو كان باذن الله ربي، فهمت؟ باذن ربك سبحانه ان شاء الله الترجي، فهمت؟ يروح بها ال Champions League هذيا، ça y est يضمن مقعد، راهو ça y est في direct في كاس العالم الجاية، فهمت؟ واحد يعني ماك تعرفوا، فهمت؟ تو بيراميدز، فهمت؟ ضمنت مقعد، تو فهمت؟ مازلت يعني كما نقولوا ثلاثة مقاعد اخرين، فهمت؟ ماك تعرفوا فما اربع فرق، فهمت؟ تمشي، فهمت؟ الكاس العالم. وهكا كملنا مع الموضوع نتاع باتريس بوميل، ونتمنى نكون نفعتكم به الموضوع هذا يا اصدقائي. نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. هيا اصدقائي، باش نعملوا طلع كالعادة على بونتو حمزة جلاسي، وباش نشوفوا شنو شوية فرق واحد. باش نوريك يعني الترجي راه عقلية كبيرة وفرق كبير. شوفوا كاسي ياسر ابراهيم، فهمت؟ كيفاش يعمل هكا، حط comme quoi سكينه، فهمت؟ وهاكا جاوبوا حمزة جلاسي، قال كيفاش، قالوا هكا يعني اسكت، فهمت؟ يعني زايد هكا في مصر ونمرقوا فيكم واحد. هذا يا خويا كيما قلت لكم راهي اتعس période، فهمت؟ تعديت على الاهلي المصري، والحمد لله كي استغليناها، فهمت؟ comme il faut، فهمت؟ واحد وهذا كله بتسيير ربك سبحانه، فهمت؟ واحد وربك سبحانه راهو غزر لنا بعينه، فهمت؟ كيما نقولوا النخوه والانتصاريه، فهمت؟ واحد وربك عاونا ما شاء الله، فهمت؟ باش ربحنا الفريق هذايا، فهمت؟ وهذا كل كما نقولوا يرجع الفضل الربي سبحانه من الاول، وباتريس بوميل وجوارات، فهمت؟ هما كما نقولوا ساهموا، فهمت؟ مساهمة كبيرة، فهمت؟ في انتصار الترجي contre الأهلي، فهمت؟ كما نقولوا جوارات لعبت بقليب. هذاك شنو ريت أنا أصدقائي، وكم شفتوا بعينيكم شنو الفرق، فهمت؟ في الفنيات، وفهمت؟ الفنيات والعقليه، فهمت؟ عقلية الجوارات راهي فرق بعيد. وهذا ياسر ابراهيم اللي يتحرف في جماهير الترجي، راهو اصله، فهمت، يحب الزمالك يعني، فهمت، يلعب في الاهلي، فهمت، هكاك وبرا يعني، ماهوش محب للاهلي يعني، باش تعرف. جابوه في تصريح، فهمت، واحد déjà شفته يقول فيكم برشا جماهير ترجيه، فهمت، راهي شافته التصريح هذا. اصله انا قال لك يكره الاهلي، فهمت، كيما نقولوا مكتوب وقسم جاته خبزه في الاهلي ولا بطل، فهمت، ويعمل هكا لجماهير الترجي. هكا ربك في الوجود، فهمت، ووريناه مش معناها الترجي ومازال عليهم، فهمت. هو كيما نقولوا 11-6، فهمت، الفرق بيناتنا. مازالونا خويا 5 parties، ان شاء الله نعاودوا نتقابلوا مرة اخرى كالعادة aller retour، نعلموكم مش معناها الترجي وش معناها الحركات هذه اللي تعملوا فيها. هاي هكا كملنا مع الموضوع هذا اصدقائي، نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. هيا أصدقائي، نجيو ونرجعوا كالعادة للتصريحات. حسن الغربي عمل تصريح، قال لك الحمد لله فما الترجي تزاهي البلاد. مال أخوي، والله قسما بالله هي اللي عملت لنا شوية كروح وشوية كما نقولوا نشوة للبلاد، ونخموا كما نقولوا في drapeau البلاد، ونخموا كما نقولوا كان ما جاش الترجي بلاش شكون عندنا في شكون عندنا بخلاف الترجي، فهمت، مزهينا في البلاد. l'équipe nationale كريتوش ما يفرحش، الجمعيات الاخرى الكل ما تفرحش، فهمت. كان الترجي بسم الله ما شاء الله اللي قاعدة تناضل، فهمت، واحد على خاطر drapeau البلاد. هذا هو الواقع اللي برشا ناس مغطيته، فهمت، هذا هو الواقع نتاعنا اصدقائي. هكا كملنا مع حسن الغربي. وما تنساوش اصدقائي اك ال j'aime وكل abonner اذا كنتوا اول مرة تتفرجوا فيا. الناس الكل اصدقائي تعمل j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين الكل. وهكا نمشيو كالعادة نشوفوا موضوع اخر. أيا أصدقائي، هذا باش نشوفوا من بعضنا، هذا الموضوع الأخير إن شاء الله في الحلقة، باش نشوفوا من بعضنا تاريخ دوري أبطال إفريقيا، فهمت، يعني متاع ال finale راهو 15 ماي والذهاب والإياب 24 ماي. وباش نعطيكم زاد معلومات على دور النصف النهائي إن شاء الله مع سان داونز، كان direct، فهمت، قلبي قال يتعدى للنهائي direct. باش نعطيكم الأوقات متاع دوري النصف النهائي مع الذهاب، فهمت، اللي هو في تونس يوم 11 افريل مع 8 متاع الليل، فهمت، حسب معلوماتي وصلتني من الكواليس. والاياب نهار 17 افريل، فهمت، كيف كيف ذولي مع 10 متاع الليل، فهمت، في بريتوريا. هذه هي شنو المواعيد اللي كما نقولوا في بالي بها أصدقائي. نتمنى نكون نفعتكم، نتمنى تكون عجبتكم الحلقة أصدقائي. ما تنساوش أصدقائي نعملوا j'aime باش نوصلوا الحلقة للترجيين كلها، واشتركوا معنا أصدقائي في القناة، راهي قناة الترجيين. بصراحة يعني كما نقولوا في l'abonné راني مش قاعد نشوف في حاجة كبيرة، يعني فضيحة l'abonné. تجي تشوف نلقى 6%، فهمت، من الناس، فهمت، كما نقولوا المشتركين في القناة هما برك يعني قاعدين abonnés، والباقي كله يتفرجوا يعني كما نقولوا ما يشتركوش معنا في القناة. بصراحة أنا نقعد باهت، يعني قناة بشر كيما أنا، فهمت، يحارب على الترجي كيما هكا ويدافع على الترجي ويحب الترجي بقلب وروح ودم، فهمت، واحد محب صحيح، راهو ماهوش تفادليك كيما ناس عملتها كخدمة، فهمت. فما برشا ناس هكا جماهير ال club كامل يحكوا على الترجي، فهمت، واحد عاملينها خدمة. أنا خويا راني محب صحيح، نتمنى منكم تشجعوني أصدقائي، فهمت، بالاشتراك في القناة، راهو بلاش كيما قلت لكم، راهو الاشتراك راهو بلاش أصدقائي. هكا كملنا الحلقة متاعنا أصدقائي. كما قلت لكم أكثر حاجة نأكد لكم عليها هي الصلاة على النبي محمد في commentaire، واللي ما يعرفش يصلي على النبي محمد في commentaire يصلي على النبي في قلبه. وهكا نقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.